اتحداك تقتل ابن سوريا وتفنشه بوكسات ونوصلك 100,000 مشترك اولي، ونصعد الفيديو 200,000 لايك ورب العزة. تم. طبعا ما اعرف منو يقصد ابن سوريا، اذا يقصد القديم فهذا غير متوفر. طبعا هذا قائد الطيارة اسمه ابن سوريا، فراح نقتله ونحاول نفنشه بوكسات. فحبايب القلب، اللي اريده منكم اذا سوى هذا التحدي ما تقصرون لا باللايك ولا بالاشتراك، ما بقى شيء على 100,000 مشترك، فحط لايك واشتراك ويلا على التحدي. شباب شوفوهم جواي. لا يا الكعبة، لا غلط نزلت، لا انبعرت وربي، team كامل وقعت بحضن team. هذا ابلع، تعال finish ولك، ابلع ولك، عوف ال loot، غيراني يمك تلوت شنو؟ تعال ابلع، يريد يصعد يغدرني، ابلع ولك. باقي صاحبهم هشنا، والله عبالي لاعب. هذا فاتح نت شباب، خي يشمرها وابوشله. يلا تعال حبي، تعال تعال، والله ذكي ما يطلع من ال cover. يا عمر على الانبطاح، الانبطاح نقذني ورب العزة. ابلع. لا شباب فنش روحه، صاحب التحدي قال لي لازم تفنش بوكسات. يلا okay ماكو مشكلة، بلكت اواجهه مرة ثانية واكتله. دير بالك ضلع، اكو ناس فوق، اصعد، دير بالك. ابلع لك، توقع صاحبي. يلا ابلع، تعال ضلع، خل اريفك، ما عاش اللي وقعك. فشونا team كامل ورب العزة. وين هذولا؟ من جوا، خل افتح nade. يلا بوشو ولك، هذا هنا بصفي بالغرفة، اخذها. يا عمر على ال nade، ابلع بال nade. هو هذا من سوريا، بوكسات وربي جبت التحدي. yes، هذا بوكسات لعيونكم حبايب. باقي تيمه، لازم اركز حتى ادبل ال team كامل. صوتي هنا، لا جوا صار، جوا جوا شباب، دير بالك ضلعي. ولد يا محمد، اوه ابلعوا. يا عمر على الانبطاح، نقذتني للمرة الثانية، واحلى تدبيلة لعيونكم. يا عمري هاي تستاهل رقصة ضلعي، سامحني، خل ارقص واجي اريفك. حبايب القلب، نفس ما قال، اذا اسوي التحدي توصلوني 100,000 مشترك و200,000 لايك، يعني لا تقصرون لا باللايك ولا بالاشتراك، فحط لايك واشترك ما تخسر شيء. وحبايب القلب، نشرت مقطع رابطه بالعنوان مال هذا الفيديو، تفتيح على السكار الجديدة، اتمنى تروحون تشوفوه وتحطوا له لايك. يلا منتظركم، منتظر فزعتكم، يلا تعالوا.